السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناة كركم. أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. إن شاء الله في هذا الفيديو أقدم لكم وصفة مفيدة لعلاج مشكلة السعال والبلغم عند الأطفال. هذه الوصفة هي مفيدة ويعني رائعة لعلاج هذه المشكلة، وهي تفيد الكبار والصغار يعني والرضع أيضا. بالنسبة لمقادير هذه الوصفة فهي خاصة للأطفال والرضع. بالنسبة للكبار إذا أرادوا أن يستعملوا هذه الوصفة فما عليهم إلا بمضاعفة المقادير التي هي مذكورة في الوصفة. بالنسبة لمكونات هذه الوصفة فنحتاج فيها إلى ملعقة كبيرة من زيت الزيتون الطبيعي يعني الخالص، ونحتاج فيها إلى 5 قطرات من عصير الليمون، أي بمقدار ربع ملعقة صغيرة من عصير الليمون. ونحتاج فيها إلى 5 قطرات من خل التفاح الطبيعي بهذا الشكل، 5 قطرات من عصير يعني من خل التفاح الطبيعي، أي بمقدار ربع ملعقة صغيرة من خل التفاح. نقوم بخلط المكونات جيدا باستعمال ملعقة خشبية أو باستعمال ملعقة بلاستيكية بهذا الشكل إلى أن تصبح الوصفة بهذا الشكل. نقوم بتدفئتها قليلا، ثم نقوم بدهنها على جسم الطفل. نقوم بدهنها على أماكن في منطقة الصدر ومنطقة الكتفين ومنطقة الرقبة، يعني نقوم بدهنها دهنا جيدا. بعد ذلك نقوم بتغطية الطفل، نقوم بتغليفه جيدا وتغطيته جيدا. تستعمل هذه الطريقة قبل النوم، ويعني تستعمل يعني لمدة 3 أيام. يعني إن لم تعطي نتائج في 3 أيام يمكن استعمالها يعني تمديد الفترة ل6 أيام. فهذه الوصفة رائعة جدا، وغالبا ما تعطي نتائجها في 3 أيام. بالنسبة للكبار إذا أرادوا أن يستعملوا هذه الوصفة فيمكنهم مضاعفة هذه الكمية واستعمالها بنفس الطريقة، فهي تعطي نتائج رائعة جدا، وهي آمنة على الأطفال الصغار وعلى الأطفال الرضع. إذا كانت هذه هي وصفة يعني مفيدة للسعال والبلغم عند الأطفال. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذه الوصفة وأن تجربوها وتعطي معكم إن شاء الله أفضل النتائج. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة ووضع زر لايك للفيديو. أي استفسار أو أي ملاحظات يعني اتركوها لي في تعليق، إن شاء الله سوف أعمل على الرد عليكم في أقرب وقت. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.